ازيكم حلوين عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. انا دينا ودي قناتي، بعمل اكلات ومعجنات وكل حاجة بأسهل طريقة. اتمنى ان القناة تعجبكم. اللي مش مشترك في القناة يشترك، واللي مشترك يفعل الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. النهاردة هنعمل الزلابية مع بعض بأسهل طريقة واحسن طريقة وهتطلع حلوة ومقرمشة وهتعجب اولادكم جدا. ويلا نشوف هنعملها ازاي. يلا بينا على المكونات. هنا معانا طبق هو المقادير كوباية ونص دي. انا اقول المقادير على طول والفيديو شغال يعني. مقادير كوباية ونص دي. طبعا لازم يتنخلوا الاول عشان عفوا عشان يدخل لهم هوا يعني. مرة واتنين كمان لو في استطاعتك تنخلي اكتر من كده وفي وقت تنخلي برضو عادي. يعني اساسي في المعجنات اساسا الدقيق يتنخل، دي حاجة اساسية في اي معجنات. مش شرط زلابية، يعني اي معجنات باتيه ايا كان اساسي ندخل الدقيق في المعجنات. اهو. هنحط بقى على الكوباية ونص دي معلقة ونص كبيرة نشا، معلقة كبيرة خميرة فورية، معلقة صغيرة سكر، ربع معلقة أو مش ربع، أقل كمان من ربع معلقة، طرف المعلقة بيكنج باودر، وأصغر برضو أقل برضو رشة بسيطة جدا ملح، ورشة فانيليا. هقول لكم المكونات تاني. كوباية ونص دقيق، معلش، معلقة ونص كبار نشا، معلقة كبيرة خميرة، معلقة صغيرة سكر، رشة ملح، ربع معلقة بيكنج باودر وأصغر، رشة فانيليا. بنقلب بقى المكونات كلها على بعض. ولازم مية دافية للعجن. يعني أنا وأنا بحضر أهو المكونات بتبقى فيه مية بتسخن، وبعد كده بخليها ايه تبقى دافية بس. اهو. فطبعا برضو انتوا ممكن تبقوا واخدين بالكم ان في زي خيال. انا ابني برضو واقف جنبي زي كل فيديو طبعا. معلش بقى، يعني انتوا خلاص اتعودتوا عليه. اغلبية الفيديوهات بيبقى واقف جنبي، هو مش بيسيبني. فطبعا ايده بايدي في كل حاجة، لان هو طالما بالذات لو حاجة انا بقى هو بيحبها فطبيعي بيبقى واقف جنبي عشان اخلص، وعشان هو بيحب ايده بايدي، يعني بيحب يساعدني في كل حاجة. بنحط رشة الفانيليا و... وطرف المعلقة اللي هو صغننه خالص ملح. هنقلب بقى المكونات دي كلها على بعض. وجبنا المية الدافية. المية الدافية بنفس المج اللي انا عايرت بيه دقيق، هو خدت المج. احط المية، هو برضه هيحاول يحط معايا بيضلع حبة مية. هنقلب بقى المكونات بالمضرب اليدوي اهو. نحط المية حبة بحبة. وخلي بالكوا عشان نوع الدقيق بيختلف، يعني في دقيق بياخد مية، في دقيق مش بياخد مية. بس انا هوريكم قوام العجينة في الاخر هيبقى عامل ازاي، بحيث ان انت لما توصلي للقوام ده كده خلاص. فانا معلش انا يعني حاولت ان انا اجيب لكم العجن كله علشان خاطر ان انا اعرف ان انتوا تعرفوا يعني سمك العجينة هيبقى عامل ازاي. فما حبيتش ان انا اجري الحتة دي. بس اهو بنقلب بقى بالمضرب، نقلب بيه كويس لحد ما المكونات كلها تدخل مع بعض اهو. احنا كده كده بنقلب شويه بالمضرب، وبعد كده هسيبه خالص وهوريكم بقى هنعمل فيها ايه، عشان برضو الحاجه اللي احنا نعملها دي من اساسيات نجاح الزلابيه. اهو احنا كده قلبنا المكونات. بصوا العجينه نازله ازاي، مش نازله حته واحده، نازله متقطعه، فمن هو ده اللي احنا عاوزينه. بيحاول يحط ايده وانا بنزل العجينه. بس فهو كده انا خلصت المضرب خلاص. المضرب كده مهمته معايا انتهت. هبتدي بقى نعمل بايدينا اهو. بصي بقى، يعني بأطراف صوابعي، وبعمل رايح جاي رايح جاي بأطراف صوابعي. يعني دي المفروض اسمها ان انا بلت العجينة. فبأطراف صوابعي رايح جاي رايح جاي، بيدخل لها هوا اكتر وهي كده تبقى حلوة يعني. ده اساس عجينة الزلابية. فبفضل بقى شوية كده بأطراف صوابعي رايح جاي رايح جاي، شوية لمدة مثلا دقيقتين ولا حاجة.
اهو طبعا عشان انا عامله كوبايه ونص فالكميه مش كبيره قوي، فرحت ايه مايله الطبق عشان ايه اعرف اعمل، تبقى يعتبر يعني جمعت زي العجينه في حته في الطبق علشان اعرف ايه اعملها كويس، وباطراف صوابعي ايه عماله الت فيها رايح جاي رايح جاي. اهو بصوا بقى العجينه بقت عامله ازاي وناعمه جدا اهو، دقيقه لدقيقتين عادي. اهو بصوا قوام العجينه عامل ازاي اهو، برضو بتنزل يعني لفيت فيها بتنزل اهو متقطع كده. العجينه معايا بقت حلوه جميله. ابني عمال يمسح الرخامه مطرح ما كان دلق الميه، شايفين يعني بيساعد حتى في مسح الرخامه. فطبعا مطرح ما دلق الميه انا شغاله، وهو بقى قال لي يعمل حاجه تاني، طيب ما ينفعش يقف كده، فقال لي امسح الميه. كده انا خلصت العجينه خلاص، بنضف بقى الطبق. بصوا جبت كيس تلاجة عادي، ورحت قطعاه وغطيت بيه، والعلبة اللي عندي دي ليها غطا رحت مغطيها بالغطا، وبسيبيها بقى ساعة تخمر في مكان دافي، طبعا بتغطيها وسيبيها تخمر ساعة، وهجيب لكم بعد ما خمرت شكلها بيبقى عامل ازاي. هي كده معانا خمرت. انا بفتح العلبة، بس العلبة عشان بتبقى محكومة بس شوية اهو. بصوا الخمرت، يعني طبعا الكمية اصلا ما كانتش كبيرة فانا ما استنيتهاش هي ساعة. بصوا بقى الفقاقيع اللي فيها هي كده خمرت كويس. انا بقى دلوقتي هجيب حاجة واحاول ان انا ايه يعني الخمر ده يعني اطلع الهواء منها. احنا كنا عاوزينها تخمر، بس بعد كده بقى بنطلع الهواء ده كله منها عشان نبتدي بقى نقطعها، نشوف هنقطعها ازاي. وكمان احنا هنقطعها من غير ما ايه يعني يعتبر من غير ما هنستخدم ايد واحدة من غير ما نوسخ ايدينا اهو. احنا كده طلعنا منها ال الهواء اللي جواها خلاص. هنحطها بقى في، هجيب كيس واحطها فيه عشان اوريكم هنقطعها ازاي من غير ما بهدل ايدي، يعني هستخدم ايد واحده اهو. ده جبنا كوبايه وحطينا جواها كيس، وهفضي العجينه كلها جوه الكيس اهو. نفضي بقى العجينه كلها، ممكن تفضيها بالاسباتيولا تنضف لك الطبق اكتر، مش هتخلي لك اي حاجه في الطبق، بس انا لما استخدمت الكبشه رحت كملت بيها بقى بالمره اهو. انا كده بفضي العجين كله في قلب الكوبايه، وانا بقى بفضي العجين ده طبعا بتبقى في قلايه على البوتاجاز وفيها زيت كتير بيسخن. هو مش بيبقى سخن لدرجه ان هو يعني سخن جامد جدا، لا هو بيبقى سخن بس مش لدرجه ان هو قادح جدا جدا، لا، علشان لو قدح زياده عن اللزوم كده اللي انا هحطه هياخد لون، يعني ايه اول ما احط هيبتدي ياخد لون مش تبقى استوت اهو. انا كده بحاول انزل اللي في الكبشه، وهنقفل بقى الكيس، بس بنحاول نطلع من الكيس اي هوا، يعني اي هوا داخل الكيس بفضل ادوس كده على العجينه عشان اي هوا داخل الكيس يطلع بس. ونربط بقى الكيس ون ونخرمه، يعني نفتحه من على الطرف خرم صغير اهو. كده انا بحاول اطلع كل الهوا منه عشان ميبقاش جوه الكيس فيه هوا. وطبعا لما بتسخني الزيت بعد كده بقى بعد ما بيسخن شويه تقومي بقى موطيه عليه عشان وانتي بتحطي برضو العجين بتقطعي يعني اهو. بصوا انا كده جبت معلقه صغيره وحطيتها في الزيت، يعني مثلا اعمل اتنين واروح اساسي احط المعلقه في الزيت اهو. احط المعلقه في الزيت واقطع حته صغننه على طرف المعلقه وانزلها بصوابع، يعني انا بحط المعلقه زيت بصباعي، وصباعي كمان بعوصه زيت اللي هو فيه المعلقه عشان اقدر انزل من عليه العجين اهو بالطريقه دي. يعني طريقتها سهله جدا. بصوا انا بقى طلعتها، انا بخلي لونها كده بس فاتح لاني هقليها قليه كمان، فانا طلعتها طبعا أنا كنت مستعجله وطبعا عشان ابني فانا ما طولتش عليكم الفيديو اكتر من كده. فانا كده اتعملت اهي وطلعتها، انا مطلعها اللون الاصفر ده بس لاني برجع بعد ما الزيت بعد ما هي تبرد والزيت يبرد اروح عاملاها تاني اهي.
واروح قالياها مرة تاني. أنا كده خلاص دي المرة التانية بعد ما قليتها. أنتِ بقى عاوزة تحطي لها سكر بودر تمام ما فيش مشكلة، عاوزة تحطي لها زي كده نوتيلا ماشي، شوكولاتة صوص شوكولاتة ماشي، طبعًا زي ما بتحبي تاكليها أو أولادِك بيحبوا ياكلوها. وأتمنى إن الفيديو يكون نال إعجابكم، وما تنسونيش في اللايك والشير والاشتراك في القناة. وأدي الزلابية بتاعتنا خلاص خلصت بأسهل طريقة. ومع السلامة في فيديو جديد، باي باي.